السلام عليكم أعزائي المشاهدين، أرجو أن تكونوا بتمام الصحة والعافية. اليوم إن شاء الله سنتحدث عن الزعتر وفوائده العجيبة التي تدفعنا لاستخدامه يوميا وعدم الإغفال عنه مهما كانت الأسباب. الزعتر هو واحد من الأعشاب الطبية الأكثر أهمية منذ القدم، معروف بخصائصه العلاجية، يتميز برائحته العطرية القديمة ويستخدم كنوع من أنواع التوابل. الزعتر أو الزعتر هو اسم مأخوذ من اليونانية، والمقصود به مفرح الجبال. سمي بمفرح الجبال لأن رائحته العطرية الزكية تجعله يعطر الجبال، وهكذا أخذ الاسم. الزعتر أحبتي مشهور كأعشاب مستخدمة في عالم المضادات الحيوية وتقوية الذاكرة وعلاج مشاكل عسر الهضم. استخدم منذ القديم لتطهير وتعقيم الجسم وتخفيف آلام الرأس وتقوية الذاكرة وتعزيز الصفات الرجولية والقضاء على السعال ونزلات البرد والإسهال وغيرها من الأمراض. أهم فوائده أنه مضاد حيوي طبيعي، حيث أن المواد المسؤولة عن الطعم في نبات الزعتر لديها القدرة على التعامل مع البكتيريا والفطريات بفعالية كبيرة أكثر من المضادات الحيوية. يعالج كذلك أمراض الجهاز التنفسي ومشاكل الجهاز الهضمي. هو مفيد جدا جدا في عملية تنظيف الدم والالتهابات في المسالك البولية، كما أن له استخدامات كثيرة، حيث يساعد الزعتر على علاج اضطرابات الهرمونات، خاصة منها الهرمونات الأنثوية، ليساعد بذلك على الإنجاب. يساعد كذلك على علاج اضطرابات الدورة الشهرية وآلامها. كذلك هو مفيد جدا لأمراض الفم واللثة والأسنان، حيث يساعد على علاجها عبر المضمضة بمغلي الأوراق. هو مفيد جدا لأمراض العين ونقص النظر. أيضا مضاد للاكتئاب والقلق النفسي، حيث يساعد على علاج الاكتئاب إذا ما تم جمعه مع بعض الأعشاب المهدئة كالبابونج والخزامة وغيرها. هو أيضا مفيد جدا للشعر ولفروة الرأس، حيث يساعد على علاج قشرة الرأس وعلى علاج تقصف الشعر إذا ما تم غسل الشعر بمغلي الزعتر. كذلك يمكن الاستعانة بزيت الزعتر للاعتناء بالشعر وبفروة الرأس. يعالج الزعتر التهابات المسالك البولية والمثانة، ويشفي من مرض المغص الكلوي ويخفض الكوليسترول، كما يساعد على طرد الغازات من المعدة ويمنع التخمر، ويساعد على الهضم وامتصاص المواد الغذائية. هو أيضا طارد للفطريات والطفيليات، وكذلك هو نبات قابض لأنه يعالج حالات الإسهال. ويفضل أن يؤخذ الزعتر مع زيت الزيتون، لأن الزعتر مع زيت الزيتون يفيد في العديد من الأمراض. كذلك يفيد لتقوية الذاكرة إن أخذ مع زيت الزيتون، ويسهل الاستيعاب. أيضا معروف عن الزعتر أنه يحتوي على مضادات الأكسدة، ومن عجائبه أنه لا يصيبه التسوس أبدا، ويستعمل أصلا كمادة حافظة للفواكه والخضروات من الآفات المختلفة التي يمكن أن تلحقها. وبالنسبة لطرق الاستخدام فيمكن استعمال الأوراق الطازجة أو اليابسة. كذلك يمكن استخدام الزيت المستخلص من الزعتر لعلاج التهاب المفاصل والعديد من الأمراض الأخرى. إذا بالنسبة للأوراق الطازجة أو اليابسة فأفضل ما يمكن أن نفعل بها هو أن ننقعها في الماء مدة 10 دقائق، ثم تصبح جاهزة للاستعمال، حتى نستعملها لآلام المعدة والغثيان ونزلات البرد والسعال والتهاب اللثة والحنجرة وغيرها. كما أنها تساعد على النوم الهادئ، يعني يمكن الاكتفاء بنصف ملعقة زعتر لكل كأس ماء، ويمكن تحليته ببعض العسل لكي يزيد من فوائده. والآن بعدما استمعتم لفوائد الزعتر المتنوعة، فأكيد سوف تبحثون عنه لتداوموا على استعماله، أو على الأقل إن لم تتمكنوا من المداومة على شربه فأدخلوه في نظامكم الغذائي، وأضيفوه كتوابل لبعض وصفات الطعام المختلفة حتى تنتفعوا بفوائده وتستفيدوا من خصائصه الغذائية الهامة. دمتم بصحة جيدة، وإلى اللقاء في فيديو آخر إن شاء الله. السلام عليكم.